الدجاج المقلي. تعددت الوصفات، حتى بقناتي تعددت الوصفات، بس هالوصفة بعد بعملناها. رح نعمل كريسب الدجاج بدون بيض، بالمي والطحين، ولكن شي طيب، شي ناجح، شي مقرمش، شي طري من الداخل مقرمش من الخارج. قد ما بدكم هيدي الوصفة رح تكون طيبة وبكل مكوناتها. خليكم معنا. بداية عندي الصدر مسحب منظف، بدي شرحه بالنص بهيدا الشكل. طبعا مشاهدينا الأعزاء يفضل اختيار نوع دجاج جيد. هلأ سحبت هيدا الدجاج بالمنتصف، أي قطعته بالمنتصف، لأنه بدي القطع تكون رقيقة، ويفضل تكون رقيقة مشان بتستوي بسرعة وهيك أزبط. في اجعلها رفيعة مثل الأصابع، وفي اجعلها القطعة عريضة شوي. هلا بدي اقطعهم مشاهدينا الاعزاء، وطبعا بس خلص من الشغل وغسل ايدي بالصابون ولوحة التقطيع مباشرة بالصابون والماء. هذا الدجاج صار عندي جاهز. هلا بدي اعمل النقعة. عندي مي باردة، الماء لازم يكون هون بارد من البراد او الثلاجة. بدي احط بابريكا، بدي احط فلفل اسود، وايضا فلفل ابيض او بهار ابيض. بدي ارجع احط الثوم المجفف البودرة، وايضا الكزبرة الجافة، وايضا بدي اضيف فوقها شوية ملح، بصل بودرة، وشوية كركم ليعطيني لون اصفر حلو، وشوية بيكنج باودر. وايضا بدي اضيف الحر او صلصة الحر والخل الابيض. طبعا صلصة الحر اختيارية، اللي بحب الحار. بدي احركهم بشكل جيد. هلا بدي سقط فيهم الدجاج، وبدي انقعه على الاقل لمدة ساعتين. بحطهم بالثلاجة وبنقعهم لمدة ساعتين. طبعا الثلاجة يعني مكان التبريد مش الفريزر. بحركهم شوي، بغطيهم وبتركهم على حدا اي بالثلاجة لا ياخدوا هيدي النكهة عندي وهيدي الطعمة. عندي طحين هون. طحين يفضل استعمال طحين الكيك لانه خفيف. بدي اضيف له النشاء وشوية بيكنج باودر، وبدي اضيف الفلفل الابيض، الفلفل الاسود، الكزبرة، نفس البهارات عم ضيفها هون كمان. بابريكا، اي نفس البهارات اللي ضفتها مع المي. كركم، توم بودرة، وايضا البصل بودرة والملح. بحركن بشكل جيد ليمتزجوا جميعا ويختلطوا ويصيروا مكون مثل بهار الكريسبي او خلطة الكريسبي اللي هي جاهزة. هلا ممكن حدا يسألني بقدر اعمل هيدي الوصفة لافخاذ الدجاج؟ ممكن تعملوها لافخاذ الدجاج. اكيد يفضل اختيار قطع صغيرة. افخاذ الدجاج بقسم الدبوس عن الورك. دجاج صغير بجرحه من الداخل وبنقعه بهيدي المي، وطبعا بده ياخد وقت اكتر بالزيت. يعني بدكم تراقبوه وتعطوه وقته لحتى يستوي، بس التجريح مهم من الداخل، وايضا النقع مهم. هلا بس شيلوا من ثلاجة يفضل انه احركهم لانه البهارات بتكون مرقدة بالكعب. بحركهم من وقت لوقت. عندي خلطة الجافة والخلطة السائلة، بشيلها بحطها بالخليط الجاف وبقلبها شي 4 5 6 قلبات من دون ما كبسها بهيدا الشكل. في يحط قطعتين قطعتين، يفضل انه قطعتين مش اكتر. هلا بحطهم بالخليط السائل، برجع بنقلهم على الخليط الجاف. عندي خطوتين يعني، من السائل هيدا جاهز للجاف، بنرجع بالسائل، بنرجع بالجاف، بنرجع بنشيلهم وبنحطهم على شبك. هلا الشبك هيدا بس لريحهم شوي مشان ما يكونوا على شي مسطح لانه بينتزع شكلهم. في شغلة مهمة، إذا لاحظتوا أنا حطيت هيدا الدجاج على شبك. ليش حطيني على شبك أو مش على شبك أو على شيء ما يكون ملء عليه بشكل مسطح؟ ليه؟ لأنه إذا بدي أحط الدجاج على شيء مسطح من تحت رح يروح الشكل تبعه، رح يبقى بس من فوق، يعني شكل هيدي الكريسبي رح تروح. لذلك حتى إذا حطيته على هيدا الشبك، المفترض إنه الماكسيموم 5 دقايق. يعني هيدا الدجاج ما لازم يتريح، لازم دغري ينلت بالطحين اخر مرة، الزيت جاهز وقليب الزيت. اذا بريحه ما بيعود يعطيني النتيجة المطلوبة. ليش؟ بدنا نفهم ليش. لانه هيدا الطحين بس شوي يبلش يرطب كتير رح يشرب المي ورح يصير عندي مثل عجينة قاسية شوي. اما لما بيكون بعده مش رطب كتير وبقلي دغري رح تضل العجينة والقشرة خفيفة مقرمشة منا سميكة. هيدي ملاحظة كتير ما بيلتفتوا لها.
بزيت محمى مسبقا على حرارة متوسطة. بدي سقط هيدي الكريسبي، وايضا لما نسقطها يفضل احركهم شوي مشان ما يلتصقوا على بعض. طبعا هيدي الكريسبي بدها تقريبا شي 4 دقائق على نار متوسطة. يفضل ما كتر بقلب القلاية. زيت جيد، زيت جديد بقليهم وبيكونوا عندي جاهزين رائعين. شوفوا محلهم هيدي الكريسبي الرائعة البدون بايض، خصص لكم اياها كتير لذيذة. بحطها على ورق ليمتص شوي الزيت وبقدمها. في شغلة بدي لكم اياها يمكن كتير ما بخبروكم عنها، او بالاحرى كتير ما بيعرفوها. بالتالي الطحين اللي بدنا نستعمله للكريسبي المفروض انه يكون طحين كيك. هيدي صراحة بعض الخبرات. ليش طحين كيك؟ لانه خفيف بالجلوتين، بيتفتت بسرعة. لما نقلب طحين مفتت بسرعة بيطلع عجينة مفرفشة شوي ومقرمشة وخفيفة على الدرس، يعني بس اكلها بحسها هيك عم بتفت. اما لو استعمل اي طحين مثلا مثل طحين البيتزا او الخبز، فرح لاقي هيدي العجينه بتطلع طب ليش القشر كتير قاسيه؟ لانه هيدا الطحين قوي. شوفوا قديش عندي هي شهيه، خفيفه، شكلها حلو كتير، سماكتها رائعه جدا. هيدي الصلصه اللي عم تشوفوها هيدي مايونيز، في يقدمها مع الثوم او اي صلصه اخرى بتحبوها. بسم الله. مم. هيدا اللي كنا عم نحكي عنه. قشر رقيقة، صحيح انه عملناها مرتين ولكن رقيقة لانه مي وطحين ما في خليط ثالث. آه روعة، بهاراتها ممتازة. نقت هيدي الكريسبي بالمي مع البهارات كمان كتير كتير منيحة. اذا بقدر انقع ساعتين وثلاثة واربعة بيكون ممتاز. مشاهدينا الاعزاء، شو بدي اقول لكم، كتير نكهتها طيبة، كتير رائعة. اكيد يفضل اختيار دجاج نوعية جيدة. من الداخل شوفوا الدجاج مستوي، الوقت اللي حطيناه جيد جدا. مشاهدينا الاعزاء، وصلنا لنهاية حلقتنا. اتمنى هذا الفيديو يكون عجبكم ويكون فادكم، واذا فادكم فيدوا غيركم. يعني شاركوا مع اصدقائكم على مواقع التواصل الاجتماعي لدعم هيدي القناة ولجعل هيدا الفيديو يوصل يستفيدوا منه الجميع. مشاهدينا اشتركوا اذا ما كنتم مشتركين، واللي بدي لكم اياه الى اللقاء الى حلقة مقبلة من مطبخ الشيف احمد.